السياسه، فهمتي؟ تفرقعت. غندخل دابا، خصني ندخل، غندخلو ب 100 درهم. كيفاش ناخذوا ال bonus Line Pay؟ المهم انا غنوريكم كيفاش، وغنوريكم واحد الاستراتيجية الا شافتها الشركة غتبدل هذاك الروبو اللي خدامين به crash. المهم غنوريكم هذه الاستراتيجيه، راه ما يمكنش ما تربحش منها. ها انت غتشوفني بعينك بانني انا غنربح. علاش انت ما غتربحش؟ حيت انت كطمع. انا عكس ديالك، ما كنطمعش، ولكن غنشوفوا الفيديو باش تعرف الاستراتيجية اللي كنخدم بها 100% ناجحه. حيد منك الطمع، ما تطمعش. هذا الفيديو خاص للناس اللي عندهم 18 عام. بالنسبة للفلوس راه كيكونوا فلوس الحرام، الا درتيها استراتيجية راه غتخدم عادي، ما كتقمرش، فهمتي؟ اما لكتي عشوائي راك كتقمر وفلوس كيكونوا حرام. باش تعرف غنديروا استراتيجية وغنمشيو على استراتيجية ديال كطير كتفرقع كطير كتفرقع كطير كتفرقع، ياك؟ وكاينه وحده كتفرقع كتفرقع كطير كتفرقع كتفرقع كطير بحال ما، ياك؟ وكاينه وحده الا فاتت حتى طلعت ل 20 30، عول على اللي من وراها، يا غتفرقع في 1.5 يا في 3 يا في 5. المهم احنا غنشوفوا هادشي اللي قلت لكم احنا غنشوفوه دابا باش تفهموا ال plan كي داير. شي الا خدمتي بهاد الاستراتيجية عول على راسك غتخرج فلوس، فهمت؟ ولكن خدم باستراتيجيه، ما تخدمش كقمر، راه فلوس غيكونوا حرام. باش تعرف نبداو بالناس اللي باغيين يتسجلوا وباغيين ياخذوا ال bonus. bonus ها كيفاش غتاخذ؟ غتلقاو واحد ال lien في كومونتيرات ولا في ال description، ورك عليه غيديك نيشان لهنا. une fois غيجيبك هنا، غدير احصل على مكافأة، غتورك عليها غيجيبك نيشان هنا، ياك؟ باش نديرو بالعربية باش كلشي يفهم، غدير عن طريق الهاتف، غتورك عليها، صافي، غدير التليفون، غدير واحد غيوصلك واحد ال message في التليفون، message فيه الكود والنمر، الكود فيه سميه والكود فيه ال ID ديالك والكود باش غتدخل. المهم غتورك ارسال رسالة نصيه، غيجيك واحد الكود غتكتبو، صافي، غيصيفطوا لك هذاك ال ID ديالك والكود باش غتسجل، صافي. une fois غتدخل غتورك هنا تسجيل. غتورك على ال profil ديالك هنا، غتورك هنا ملف الشخصي. هنا راه déjà انا تقيدت. المهم نعاود معكم التعديل، صافي. هنا كتكتب، هنا راه غيطلعوا لك السمية والكنية BG ديال la carte، فهمتي؟ خصك تدخل هذاك الشيء exact باش ما يعرقلوش لك في البونيس تقدر تاخذ، صافي. une fois كتسالي كتورك التسجيل انك دخلتي، صافي، كتخرج كتجي هنا كتورك على التحقق من رمز الترويجي، صافي، كتورك هنا. انا déjà خديتو ما غيقبلوش، بحال دابا مثلا درت هذا GP 12 ما غيقبلوش، فهمتي؟ صافي، انت غير الا دخلتي من lien و شارجيتي، خاصك دير قبل ما تشارجي خاصك تدخل la carte وهادي باش يقدروا يشارجيو لك وصافي. وهنا كتكون دخلتي وخديتي البونيس، فهمتي؟ ارا دابا نوريكم هذيك الاستراتيجيه. شوف، انا راه شارجيت déjà. بلاش ندوزو ال PC، فيديو غيكون طويل ولكن راه ما غيكون زوين، غتستافد منه بزاف. المهم انا شارجيت 500 درهم. علاش ما خديتش البونيس؟ حيت déjà خيدو، فهمتي؟ حيت قلت لكم كتاخذوا مرة واحده. ديك المرة شارجيت 1000 درهم، عطاوني bonus fois جوج، ولات عندي 2000 درهم، لعبت بها ودبرت منها صريفه، الصراحة ما نكذبش عليكم. وبهاد الاستراتيجيه، هاد الاستراتيجية راه زوينه، مرة كتربح مرة كتخسر، مرة كتربح مرة كتربح المهم كتبقى غادي وكتطلع ال capital ديالك بشويه، ولكن خدم باستراتيجيه، فهمتي؟ باش يكونوا عندك فلوس légal. المهم غنشوفوا هذا شنو غدير وغنخدموا بهذيك الاستراتيجية اللي قلنا لكم. واخا هنا شحال دابا؟ 500 درهم، خصنا نوصلوها ل 700 درهم وغنحبسو، فهمتي؟ 200 درهم في النهار وخرج. طبعتي حياتك هذيك، انت هي اللي كتحكم في فلوسك. المهم في الاولى طلعات، الثانية الاولى تفرقعت والثانية طلعات. دابا خصنا نشوفو تفرقيعه باش ندخلو. وقيلا دابا هذيك الاستراتيجية دايرة ديال تفرقع طلع تفرقع طلع تفرقع طلع. المهم انا نمشيو معاه، الا تفرقعات الجاية غندخل. الا تفرقعات اللي من موراها غندخل. المهم باش نوريكم دابا هادي خصها تفرقع باش ندخل انا، ما تفرقعاتش اذا ما غندخلش، فهمتي؟ بحال ما هكا بقى غادي بحال ما هكا باش تربح. زدتي شي حاجة من راسك حياتك هذيك. المهم انا غنقول لك هادشي بلاش. المهم 500 درهم غنلعب انايا، نلعب 100 درهم باش نربح الوقت شوية وما يطلعش الفيديو. هادي تفرقعات، دابا خصنا نتسناو جوج تفرقعات، الا زادت تفرقعات مرة اخرى غندخلو، ما تفرقعاتش ما ندخلوش. صافي بقى غادي بحال ما هكا. السياسة فهمتي. تفرقعات غندخل، دابا خصني ندخل، غندخلو ب 100 درهم. مشات اللي من وراها غندخلو ب 200 درهم حيت اللي موراها ما غتفرقعش، فهمتي؟ بقى غادي بحال ما هكا. تفرقعوا دابا جوج، خص هادي تطلع، خاصها تطلع. ها هي طلعت، ها هي 600 درهم. ماشي دابا بقاو تخدموا بهاد الاستراتيجية، الا تفرقعات راه غتطلع، عاوتاني تفرقعات راه غتطلع. وكاينه استراتيجية اخرى ديال تفرقع وتطلع، تفرقع وتطلع. المهم كل مرة كيبقاو يبدلوهم، فهمتي؟ دابا خصنا نتسناو جوج تفرقيعات. شوف دابا هادي فاش طلعت بزاف، اذا اللي موراها هي غتفرقع في 1.5، هي 2.5، هي 3، هي 5. هاد اللي من ورا هادي غتفرقع هي في 1.5، هي في 2.5، هي في 3، هي في 5. عقلو 1.5 ولا 2.5 ولا 3 ولا 5. هادي غندخل بها 100 درهم، 1.5 ولا 2.5 ولا 3 ولا 5. هادو ديما هادو اللي كتكون طالعه اللي موراها كتطلع في هاد المقاييس، 1.5 ولا 2.5 ولا 3 ولا 5. حنا فاش 2.5 غنخرجو صافي، غتطلع يا 3 2.5، وهادشي اللي كاين. المهم حنا راه طلعنا دابا راه شحال 758 صافي، ما نزيد دبرت على 200 درهم هذاك الصريف من هادشي راه 250، بحال دبرت على 250، فهمتوا؟ صافي ما نزيدش، فهمتي؟ الا كنت غنزيد غنطمع، طمع اشنو غنخسر فلوس. المهم هادشي اللي كاين. ما تحاولوش تطمعوا، اللي غيميزي 100 ولا 50 درهم لعب ب 3 دراهم ولا 10 دراهم، بقى غادي بهاد الاستراتيجية راه خدامه وغتربح منها صراي. ما تطمعش، تيشارجي شي 100 درهم جيب 50 ولا 70 درهم ديالك في النهار وحبس، صافي ما تزيدش، الا زدتي غتجيبها في راسك. هادشي اللي كاين. بالنسبة لل code promo راه غتلقاه لتحت، بغيتي تدخل منه دخل، ما بغيتيش ما تدخلش، اصلا ماشي ديالي. وهادشي اللي كاين، وانا ما كنجبر حتى شي واحد يدخل. بغيتي تدخل دخل، ما بغيتيش لك حرية ديالك. المهم هادشي اللي كاين. كان معكم يوسف جلابي، ونتقاشعوا في شي فيديو جديد، تهلاو.